أول آلة بخارية عرفت في القرن ال19 تجر قاطرة، وأول خط حديدي بني بين مانشستر وليفربول. ومنذ ذلك التاريخ تطورت السكك الحديدية حتى شملت كل أنحاء البلاد. في البداية كانت المحركات التي تحرك القاطرة بخارية، وبعد ذلك ظهر القطار الناقل للركاب، ثم القطار الكهربائي داخل المدن. وفي الوقت الحالي ظهرت القطارات السريعة وانتشرت لا سيما في اليابان وأوروبا.